بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن موضوع مختلف بقى عن تفسير الأحلام. هنتكلم عن إزاي نحافظ على يومنا ونجدد نشاطنا ونبعد عن أي توتر أو أي قلق يزعلنا. أول حاجة نحاول إن احنا اليوم اللي عدى ما نفكرش فيه. لو في مشاكل او في ضيقة او في هم، خلاص يوم ما عدى خلاص ما نفكرش فيه. لان الواحد لو قعد يفكر في حاجة عدت كده بقعد استنفذ من طاقتي وبضايق نفسي وبحمل نفسي هموم فوق همومي. اليوم اللي انا فيه هو ده اليوم اللي انا افكر فيه. احاول انظم نفسي الصبح اقول اذكار الصباح والمساء، اقسم وقت للرياضة، احاول ان انا اعمل حاجات انا بحبها، ما اعملش حاجات غصب عني، اتجنب اي مشاكل تضايقني، ادور على الحاجة اللي تسعدني واعملها، ما احاولش ان انا احمل نفسي فوق طاقتها. اليوم بتاعنا يوم طويل، لو قسمناه جزء للرياضة، جزء لذكر الله، جزء للشغل، جزء ان انا هقف في المطبخ اعمل الاكل اللي انا بعمله، وهلاقي اليوم عدى. لكن ان انا اقعد افكر في حاجات عدت فيها مشاكل وفيها ضيقة، دي بتخلي الواحد يتحمل فوق طاقته وبيضايق نفسه. ما فكرش في بكرة. بكرة ده بتاع ربنا، اللي ربنا رايد لي فيها هيكون. ربنا يكتب لنا الخير والفرح والسعادة. في ناس بتفضل تشيل هم بكرة، وهعمل ايه وهسوي ايه وكده، الفلوس مش هتكفي لو انا هشتري حاجة، لو انا رايحة مشوار الدنيا هتبقى صعبة. لا خلاص، اليوم اللي انا فيه هو ده اليوم، ده ملكي، هو ده اللي انا افكر فيه واعمل فيه اللي انا عاوزاه براحة وبفرح وبسعادة، واحاول افرح اللي حواليا واسعدهم. ما احاولش ازعل حد بكلمة تضايق. لو حد جه يتكلم معايا ويحكي لي حاجة اسمعه باهتمام، لان ده في جبر خاطر لما انا اسمع حد. لان جبر الخاطر في حاجات حلوة كتير الواحد ممكن يعملها، ان هو يسمع حد باهتمام، ازور حد مريض، اتصل بقرايبي اللي هم مثلا محتاجين مني ان انا حتى اطمن عليهم، احاول اسمع اللي حواليا كلام كويس، ابتسم في وش اللي حواليا. الابتسام ده صدقة. لو في ايدي ان انا اعمل اطعام طعام، اعمل اطعام طعام واوزع. في حاجات كتير نقدر نعملها نسعد نفسنا ونسعد غيرنا بيها. ويا رب كده دايما اكلمكم في الخير.